والآن نلتمس من الفريق الثاني أن يقدموا حوارهم حول عنوان حياة المدرسة، فليتفضلوا مأجورين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في برنامجكم الطلابي الشهري، حيث نستضيف اليوم 4 من زملائنا الكرام من الصف الأول في الجامعة الإسلامية بنجاري لنتعرف على أسباب التحاقهم بهذه الجامعة المباركة وعلى معاشرهم وانطباعاتهم حول الدراسة في الجامعة. فلنبدأ مع الأخ حذيفة. يا حذيفة، حدثنا مشكورا، لماذا اخترت أن تدرس في الجامعة الإسلامية بنجاري دون غيرها من الجامعات؟ حياك الله أخي الحبيب، أشكرك على هذا السؤال الجميل، وأقول إن التحاقي بالجامعة لم يكن اختيارا عشوائيا، بل كان عن قناعة ورغبة صادقة. فقد سمعت كثيرا عن هذه الجامعة المباركة من مشايخنا الكرام ووالدي العزيز، وعرفت أنها من الجامعات العريقة المشهورة في الهند وخاصة في ولاية مدهيا براديش، وأنها تهتم بالعلم الشرعي وتخرج العلماء والدعاة والمفتين، وهذا ما كنت أبغي. ثم إن الجو التعليمي في الجامعة يساعد الطالب على التفوق، لذلك التحقت بها وأنا سعيد جدا بذلك. أحسنت يا حذيفة، كلامك يدل على وعي ورغبة صادقة في طلب العلم. والآن ننتقل إلى أخينا حمزة، وأسأل ما سبب حبك للغة العربية، ولماذا ترغب بتعلمها رغم أن لغتك الأم ليست العربية؟ بارك الله لك يا أخي أسعد على هذا السؤال المهم. أحب اللغة العربية لأنها لغة القرآن الكريم ولغة الحديث الشريف ولغة رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. ومن أراد أن يفهم دينه فهما صحيحا فعليه أن يتعلم العربية، لأنها مفتاح العلوم الشرعية. كما أنني عندما أسمع أحدا من العلماء يتحدث بالفصحى أشعر بلذة خاصة، وأتمنى أن أكون مثلهم في يوم من الأيام. لذلك بدأت بتعلم العربية بكل جد واجتهاد، وأسأل الله أن يسهل لي فهمها ونطقها وكتابتها بطلاقة. رائع جدا يا حمزة، وهذا يدل على حرصك وحبك للعلم واللغة. والآن ننتقل إلى أخينا سعد، وأسألك ما هي أمنيتك وطموحك في المستقبل بعد التخرج من هذه الجامعة؟ جزاك الله خيرا يا أخي أسعد. أمنيتي الكبرى أن أكون عالما نافعا أعمل في مجال التدريس والدعوة، وأخدم الإسلام والمسلمين بكل ما أستطيع. أحب أن أعلم الأطفال وأدرس الشباب وألقي الدروس والمحاضرات في المساجد والمراكز الإسلامية. كما أتمنى أن أكتب الكتب والمقالات في موضوعات شتى من العقيدة والفقه والسيرة، وأدعو الله أن يجعلني ممن ينفعون الأمة ويخلفون أثرا حسنا بعد رحيلهم. والآن ننتقل إلى أخينا عبيد، وأسألك كيف تقضي يومك في الجامعة الإسلامية بنجاري؟ أبدأ يومي بالجامعة في الصباح الباكر، فأصلي صلاة الفجر، ثم أراجع دروسي قبل الذهاب للفصول. تبدأ الدراسة من الساعة 7 وتستمر الدروس إلى الساعة 11. بعد ذلك نذهب إلى المطعم لتناول الغداء، ثم نستريح قليلا. في الظهر نذهب بعد الصلاة إلى الفصول وندرس إلى وقت العصر، وبعد ذلك نتنزه قليلا. وفي المساء نراجع المواد ونقرأ الكتب ونذهب إلى المكتبة أحيانا. وفي النهاية أحذر دروسي لليوم الثاني، ثم أذهب إلى النوم مبكرا. فهذه هي حياتي اليومية في الجامعة، مملوءة بالعلم والفوائد. جزاكم الله خيرا أيها الإخوة على هذه المشاركات الرائعة
والصادقة في الحقيقة قد فرحنا بكلامكم المؤثر واستفدنا من تجاربكم القيمة، ونشكر الجامعة الإسلامية بنجاري ومديرها الراشد سماحة الشيخ محمد تصور الفلاحي حفظه الله ورعاه على إتاحة الفرصة الذهبية، وكذلك نشكر معلمين الكرام الذين بذلوا جهودا مزنية فينا. إلى لقاء آخر في حلقة جديدة، نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.